حاجة. دابا مزيان القيد. صحيتي دابا مزيان ان شاء الله. سماك الله خويا. عثمان. سي عثمان مرحبا بك. الله يرحم سيدي جدو. شحال عمرك اخويا عثمان؟ 27. 27. فين ساكن؟ فاس. تفاسي. توناتي. توناتي، تحية لتوناتي. وفايت لك مزوج؟ مزوج انت مزوج دابا؟ مزوج وعلاش طلعت؟ راح نتعود معاكم شوي. غنسلم عليكم. وشوف يا اختي، دابا انت جلستيها شوية وضرك راسك. عساك انا اليوميا كنتعامل مع هاد المسطين، هاد الحماق، هاد ال psychopathe اللي كيطلع لك بحال هاد النواع هادو، هاد المسطين، هاد الهبل اللي ما عرفتوش، ما عارفش راسو من ذاته. دابا كي غدير مع هادي؟ دابا هاد الحمق هذا، هاد المسطي، هاد الهبيل، دابا علاش طالع؟ السيدة جالسة من الصباح وهي جالسة معنا هنا، باغا شي انسان معقول، طلعتي تتفلى. وانت تبغي اللي تفلاك على مرتك ولا على اختك؟ راه طلعتي تتفلى دابا. غادي تفلي هادي، زعما انا مزوج والسيدة نطلع نتفلى عليها. شنو هي هادي دابا؟ هادي راه قلت الحياة وقلت العفة. شو عليكم اصاحبي؟ مزوج بزعتر. راه السيدة باغا تتزوج، بغينا الناس اللي يطلعوا، مالي الناس اللي مهتمين. لا حشومه، هادشي ما كيدارش. حشومه، عيب والله الا عيب بالله. لا حول ولا قوة الا بالله. اخويا عمر، انت ما عندكش كاميرا غهبط. بغينا شي اخ من 25 سنة حتى 34 سنة لهاد السيدة سميتها آية، عمرها 20 عام، ما عمرها ما تزوجت، وبغات شي ولد الناس معقول من 25 سنة الى 34 سنة، شي انسان معقول. نشوفوا شي انسان معقول هنا مهتم. يا ربي يا ربي يا ربي يسر ولا تعسر. باش يشدك نتايا، انت خصني ندير لك واحد ال bloc، واحد خاينه هنا شتو قبيلة تيدير شي هذا في شكل bloc، والله ما تبقى عندي هنا. بغينا شي اخ مهتم معقول من 25 سنة. طلع اخويا زكريا. زكريا، السلام عليكم سي زكريا. كاميرا اخويا. السلام عليكم. كي داير اخويا؟ بخير هاني. حيد يدك من الصوت تاع يديك، لا شد التليفون من الجناب راه ما كنسمعوش. ها لا راك شاد التليفون من دوك الميكرو لتحت، دوك التقابل لتحت، حيد يديك منهم. الو الو الو. مزيان سيدي، راك بخير هاني. باغا تزوج اخويا ولا طلعتي تفلى؟ ها؟ اسميتك؟ زكريا. شحال عمرك؟ ها؟ زكريا 26 عام. في ساكن كازا. اش كدير؟ كيفاش كتكليبري؟ العبارة الفواش. مزيان اخو، الله يسهل. وما انت ما عرفت ما تزوجتي؟ ها؟ و تا كنهضر معاه وكيضحك. ولا ما تزوج مع احسن شو صار. هبط، ما عارف راسك، ما عارف راسك من رجليك. هبط اصاحبي. شديتو هذا. ها؟ باقي شديتو. قستيتو. هو خصنا شي واحد يكون سوسو ستيتو. شنو كبير، اش كتقولوا لها نتوما؟ طبيبة. طبيبه. واش كتسمعونا دابا مزيان؟ بغينا شي اخ يكون شوية معقول شوية، ويكون شوية هذا شوية وافي. طلع اخويا يونس. يونس انا ستيتو، الا انت ستيتو جلس دارك. بغينا شي اخ معقول يكون من 25 سنة حتى 34 سنة، 34 35 عام. الا كان شي واحد معقول، هاد السيدة راه باغا المعقول. بغينا شي انسان معقول، الله يجازيكم بخير. نشوفوا بغيتها والله حتى مهتم، بغيتها والله حتى مهتم. بلاتي عز الدين، شوف هذا عز الدين، عز الدين طلع اخويا عز الدين، عز الدين، عز الدين، عز الدين، عز الدين، عز الدين، عز الدين. صيفط لك اخويا ما طلعتيش. بغينا شي اخ معقول. انا معقول والله، بلاتي نشوف هاد انا معقول. بلاتي بلاتي طلع اخويا. تمام اخويا. السلام عليكم. تمام ديال. السلام عليكم. واخا واخا كيف بقيت بخير؟ السلام عليكم. اش درتي تا تقدر؟ لا كنت راني حتى حيدت واحد الشظية، كنت مريض راني الدرس. اش عندك تما انت من تحت؟ لا ما عندي والو. مريض حيد واحد الدرسة. هز هادي هنا، هز هادي هنا، هز هنا. ما دير شي كالة تما. لا كنت مريض، قلت لك الفقيه مريض راني الدرسة، محيد الدرسة يلاه محيدها. دابا ملي غادي نبغي نهضر، غتبقى تبان ليا هاد سميتو. صافي. انت واش شحال في عمرك؟ 30 عام. ها؟ 30 سنة، 30 سنة. اش كدير في الحياة؟ اش كدير في الحياة؟ 30 سنة. اش كدير في الحياة؟ بحار، تخدم في البحر. شحال داير الحوت؟ بحار. الحوت شحال داير؟ الحوت عندنا راه بوزنيقة. عندك اخر connexion خويا ماشي ديال عندكش connexion مزيان، connexion ما عندكش اخويا مزيان. لا ما تبقاوش تقولوا ديال الكاله، صافي حنا راه قلنا، فهمتي؟ ما تبقاوش تطيحوا الباطل على عباد الله، فهمتيني؟ ما تبقاوش تطيحوا الباطل على عباد الله، الله يستر عليكم. نشوفوا شكون معقول. انا عزيز، طلع اخويا عزيز. بغينا شي راجل يكون معقول. هاد السيدة راه بانت لي انسانه معقولة، وحنا بغينا لها شي انسان معقول، الله يستر عليكم. الا كان شي واحد باقي باغي يتفلى وسيطير ريح الدماغ، لا ما يكتب اخويا، بلا ما تطلع، بلا ما تضيع هاد السيدة، الله يجازيك بخير. انا 37 عام. طلع اخويا محمد. اللي مهتم وبغى يطلع بالمعقول مرحبا. طلع اخويا. السلام عليكم. بلاتي نشعل الضوء. السلام عليكم، انت بخير؟ زين اخويا. بخير. شحال عمرك؟ 33 عام. 33 عام، فين ساكن؟ انا ساكن في اسبانيا، والله الا باقي في حوايج خدمه. يلا بلاصيت غادي ندخل الدار. فايت مزوج؟ لا مازال. وانت اذا بغيتي معقول. والله الا انا هو المعقول بالله. انا دكالي. حيد حيد القبة، حيد القبة صاحبي. هاني مرحبا هاني. غبر الجمال ديالك اصاحبي. الله يحفظك. انا مع السلامة، تمشي الطوموبيل مظلمة شوية. ما كان ما مبلي حتى حاجة. الحمد لله ما كاينه شي حاجة. لا كارو لا شراب لا حتى حاجة. لا والو الحمد لله. هضر معاه. السلام عليكم. وعليكم السلام. زين اختي، المهم انا نقول لك اختي اللي كاين، انا في عمري 33 عام، عايش في اسبانيا في الريخو ديال مورسي. انا شام ملي شفتك ما دخلتش الدار، بقيت دابا نطلع نهضر معاك. قسما بالله شي انا هو المعقول. لا بالك اختي المعقول، توكلي على الله. غنقول. نتمناو من الله خير. اش كتعمل في حياتك؟ انا اختي maquiniste، كنسوق الطوره في ال puerto، نسوق هذيك الماكينة في المرسى. عندي اوراق 5 سنين، فهمتي الحمد لله. اصل ديالي دكالي ولد جديدة. حين الدكاله. الله يحفظك السي الطيب. وهادشي اللي كاين اختي. دابا هادي ماشي فرصة باش تشوفيني مزيان، يلاه جاي من الخدمة والله. وتمارا انا خدمت 3 النهار وانا خدام، يلاه خرج. ماشي مشكل. هادشي اللي كاين اختي. صراحة انا ملي كنشوف التعليقات كلشي كاتب الله يسخر معقول. عندي واحد الناس راه بانضيه، راه هنا مشاو حتى قالوا معقول، عرفوا راه معقول. والحمد لله الحمد لله على حساب النية ديالي. شوف السيد المعقول، وراه ملي كيطلع عندي شي واحد كيدخلوا كيقلبوا لي المصار ديالو وكيعرفوا واش معقول ولا ماشي معقول. كلشي كيكتب معقول. هانتوما شوف. الحمد لله والخير كينزل ديال ربي، الشتا كتصب الحمد لله. كلشي معقول، ولد الناس معقول، الله يسخر لهم. اول مرة غادي، اما مولف كتشوف هذيك هرب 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 هرب. الحمد لله سي. بلاتي نديرو هذا التصويت. شوف تبارك الله شحال ديال الناس غتشوفهم ضاحكين. شوف اللي عاجبهم هاد الناس يضحكوا ضحكوا. الحمد لله. شوف تبارك الله، شوف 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 خيرات مولانا. شوف شحال من واحد ضحك. شوف 1000 واحد ضحك، 2000، 2000، الحمد لله سي. 2200، 2900، 3000، 3200، 3300. الحمد لله سي. والله انا الاغلبية ديال الناس راهم ضاحكين. كاين غير 160 واحد اللي باكي، هذوك راه ديما باكيين، راه الله خلقهم ما باش يبقاو باكيين، فهمتي؟ ولكن تبارك الله الغالبية كلهم عاجبهم هاد الناس، وكلشي كيقول لك راك معقول وباين معقول. انت معقول. والحمد لله. والله الا راه شحال انا ما دخلتش الدار على قبل، بقيت كنصيفط لك راه بغيتي على قبلاش عليا ولا تتوكل على الله ومرحبا. الله على كمال كمال ومنار. وكلشي ديال الله سي والله الحمد لله. بنتي ليا معقول صراحة، ولكن شوف هي راه كاينه في تطوان، ما كاينش مشكل تجيبها من تطوان. معليش ما كاينش مشكل، ندير نطلع نجيب من تطوان معليش. ولكن انت تقدر تجيبها. انا عندي اوراق 5 سنين. ياك ما عندكش مشكل؟ لا ما عنديش مشكل، عندي اوراق ديال 5 سنين. راه في 3 شهور الاولى نطلع ان شاء الله، لا كتب الله. وانا الا كانت هي ناوية المعقول وتوكل على الله. انت اختي ناوية المعقول؟ طبعا. كاين شي سمح لي، كاين شي حاجة اختي يقولها قدام الناس قدام السي الخير، مرحبا ما كاينش حتى شي. لا شوف ثاني هي تقدر تكون ما مرتاحاش ما الله يحفظك اختي، راه كلشي حقك اختي، راه من حقك. كيبان فيه ولد الناس ومن الهضرة ديالو وداكشي. وانا قلت لك قبيلة صدقي. هي راه ما طلعاتش كتشرط ولا قالت لي بغيتو يكون ها ولد الناس. الحمد لله. الا انت سمعتي النداء ديالها سمعتيها قالتها في الاول. انا سمعت هذاك الشيء، علاش انا بقيت انا تبعتها راه شحال. انا اصلا والله الا عيان باغي نطلع الناس وبقيت تابع داك الشيء باش غنهضر معاه. ايوا راه اسمح لي نسقسيك واخا. مرحبا. سقسيه وسقسيه. انا كنقرا يعني زعما ما كرهتش من بعد نخدم، واش عندك مشكل ولا لا؟ هذه نقطة اختي ما نقدرش مرات تخدم. لا بالله، بالنسبة اللي قلتي لي انت دابا. English studies، يعني نقدر نكون استاذه ديال l'anglais ولا مترجمه. المشكل ما عرفتش انايا، يعني خاصك انت طلعي هنايا، ضروري ما تكون هنايا، غادي نشوفي هنايا. المهم شوف، ملي بحال هكا تخدمي بالقرايه ديالك انا ما عنديش مشكل. لا، بالقرايه ماشي زعما. بس تكوني بنت وكافي عليك والديك، وانت شحال وانت كتقراي وكذا، والله يستر، انا معاك. شنو نقول؟ صافي، يعني هذه هي النقطة اللي عندي. هادشي اللي كاين. واش شوف، انت ارتحيتي ليه؟ ارتحيتي ليها؟ مرحبا، والله ارتحيت لك، شحال وانا تابع. يا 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 يا. الحمد لله. خاصنا شي اخت صغرت لينا، لا ضروري. شوف، لا ضروري، ما كاينش المزع. انا ملي كيطلعوا جوج معقولين تنفرح. بغيت شي اخت، شي بنت طلعت عرفت زغرت، طلعت زغرت لينا لوجه الله. الزغريته تكون فاعله تاركه، ولكن تكون فاعله تاركه. شكون اللي غتطلع تزغرت؟ كتب لي انا بلاتي. ضروري ضروري نفرحوا مع هاد الناس اللي غتطلع تتعرف مزيان. انا نطلع بلاتي، انا نطلع، انا طلعي طلعي ميمي. راني صيفط لك. انا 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 بسم الله بسم الله. الله يحفظك. ثلاثة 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 مرات، ثلاثة عاد هضري. الله يحفظك. الزغريته شتا عافية. الله يسخر الله يسخر. اش بان لك اختي فهاد الناس، اش بان لك فيهم؟ لا الخير ان شاء الله. والله ها انا بانوا ليا بجوجهم ولاد الناس. ياك؟ والله يعني انا صراحة ارتحيت ليهم. حتى انا والله العظيم. ايوا الله يكمل عليهم. امين امين، الله يسخر. والله يسر لهم الامور والله يوفقهم. نتمناو ليهم التوفيق. شكرا اختي العزيزة. غادي ناخذ الاخت الثانية، بغينا شي اخت ثانية، ثلاثة ضروري ثلاثة. بغينا شي اخت ثانية ما فرحتنيش، بغينا ديك تكون طويلة ديال الفرحة. انا باش تيجي واحد السيدة قالت لي انا طلع اختي، انا عزيزه عزيزه. بسم الله بسم الله. السلام على رسول الله، إلى ليلة سيدنا محمد، اللهم عز العلي. الله ثانية ثانية، صلاة الصلاة ثانية. غزالين ياك. شربي الماء شربي الماء، الله يسمع لينا منك. والله الا والله الا خصني نشرب. درنا لكم زعما زغريته من القلب. شوف انا هاد 14000 واحد كلشي يدخل يدير لي abonner. اختي عزيزه، هاد الناس هادو ناس كيبغوا الخير وداروا يعني واحد الواجب من قلبهم، كلشي يدخل يدير لي abonner. انا عندي واحد الطلب، الا كمل الله على هاد البنيته يتهلا فيها، باينة فيها بنت الناس. ودريويشه. هذا هو الطلب اللي عندي على هاد البنيته، دخلت لي الخاطري وهزت عليا. الله يرحم اش والديك. بالك السي الراجل الطيب؟ والله ان شاء الله تا غادي يكون غير خير، والله تنتهلا فيهم. والله العظيم اسيدي إن شاء راك شوف، انا قلتها في الاول، قلت راه غيديها غير مرضي الوالدين. الحمد لله. والله بنت الناس ظريفة وباينه معقوله، يعني زعما الا كنتي تا انت يعني في المستوى راه صراحة يعني والله تنتهلا فيها، والله ما يخصها شي خير ان شاء الله، والله تنتهلا فيها قسما بالله. ياك ان شاء الله والله تا غادي يكون غير خير. انا راه عندي 9 سنين الغربه، ما عنديش عائلة في الغربه، والله شنديرها هي امي وختي وكل شيء ان شاء الله قسما بالله. والدين انت ما كاينينش، ما عندكش؟ كل شيء انا بوحدي، انا طلعت بوحدي للغربه شحال وانا كنسافر بوحدي، اللي قلت وريقاش ديال اموري من النهار اللي طحت انا وانا بوحدي. انا ما عنديش العائلة في اوروبا كاملة، وديما كنصلي وكنطلب ربي كنقول الله يجيب لي الله شي بنت الناس اشكون هي امي وكشي، وغادي ان شاء الله يرزقني الله بوليدات اللي يعوضوني من هاد الحرمان ديال العائله. والله ديما كنصلي وكدعم معايا الوالد. الوالدين في الحياه؟ اه، الوالدين مازال في الحياة الحمد لله. وراك دير رضا الوالدين، راه رضا الوالدين راه خدم معاك حتى اليوم طلعت هاد ايتا. اه الحمد لله والله. هو الله يسر لكم الامور والله يوفقكم الخير، و نتمنوا لكم حياة زوجيه سعيدة ان شاء الله في الحلال. ان شاء الله، والله يخلي لك صحيحتك ويخلي لك والديك ان شاء الله. عندك ما تعرضش عليا. انا نعرض عليك. ضروري ضروري ضروري. نعم. الله ان شاء الله مرحبا بك في دكاله وهنايا، ومرحبا بك فيما بغيتي، مرحبا بك قسما بالله. والله يسر لكم الامور ولا يوفقكم ونتمنى لكم الخير. يلا تبارك الله عليكم. امين، شكرا. اللهم امين. الى abonné. مازال. ويلي ويلي. صافي. كان غيزباليها. لا لا، ضروري حاضر. الناس اللي كيكتبوا عرضينا العرس، مرحبا بكم. ايوا وشوفوا، راه الا ما عرضوناش العرس راه عندهم فالطه، باش نكونوا لا لا لا. واقعيين. مرحبا بكم. صافي حنا معروضين. والله. مرحبا بكم ان شاء الله، والله انا مرحبا. صافي، كلمة وحده. ان شاء الله يا رب. ايوا الله يسر لكم الامور. امين. اللهم امين. السي فايز، صافي. يلا تحياتي لكم. الله يحفظك، الله يسر الامور. واخا سيدي، واخا سيدي.